السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. مرحبا بكم معي في فيديو جديد معنا اليوم، وفيديونا اليوم عن هذا الكريم من CC crème من Farmasi. هذه من أكثر الكريمات أو المطلوبة اللي هي كريم CC crème، هي الحل الأمثل لأنه التغطية يعني تغطيته قوية ويخفي العيوب، وفي نفس الوقت يعني ليس ثقيل على البشرة، كما أنه لا يسد المسام، وأيضا هو CC crème مناسب للاستعمال اليومي، بالإضافة أنه يحمي من أشعة الشمس الضارة لأنه يوجد فيه SPF 25، يساعد على إزالة التجاعيد وتفتيح البشرة. يعني هذا CC crème هو مزايا نتاعو أنه أحسن من الكريم الأساس. الكريم الأساس يهلك البشرة، بينما هذا ال CC crème هو يصلح البشرة، يعني فوائده يفيد البشرة وفي نفس الوقت يغطي عيوب البشرة، وفيه عامل الحماية. لهذا أنا ننصحكم بهذا ال CC crème. يعني الصراحة أنا خصوصا في الصيف، يعني في فصل الصيف، يعني على بالكم باللي ال fond de teint تهلك البشرة، لهذا ننصحكم بال CC crème على حسب نوع البشرة. كاين light، كاين médium، كاين light to medium، كاين foncé، يعني اللي بشرتها غامقه. صدقوني احسن من ال fond de teint، خاصة في فصل الصيف. اللي تحب تغطي دير fond de teint وتبغي تغطي العيوب اللي عندها في البشرة، ننصحها بهاد ال CC crème. إضافة إلى ذلك فهو يحتوي على يعني مواد جد مفيدة لتفتيح البشرة ولتغذيتها، كما زيت الأركان وزيت الماكدامية ومستخلص الشوفان والفيتامين سي وغيرها من المواد. راكو تلقاوها كامل على حتى ال B3، ويعني multi، ايضا multi minéral، يعني مواد معدنية اخرى. راح تلقاوها كامل على سطح على فوق العلبة، تشوفوا كامل هذاك المواد اللي مصنوعة منها، اللي تحتوي على هذا ال CC crème، حتى الكولاجين. يعني هو يغطي وفي نفس الوقت يصلح البشرة لأنه فيه إضافات جد رائعة. صدقوني يا البنات هذا ال CC crème ما راحش تندموا عليه، لأنه هايل بزاف. اللي ما جربتوش ننصحها تروح تجربه وتحبس ال fond de teint نهائيا. انا كنت نستعمل ال fond de teint، لكن بعد اللي جربت ال CC crème لاحظت انه يعني البشرة نتاعي تحسنت، وكنت نهلك فيها بال fond de teint. اذا ال fond de teint خليها فقط للاعراس، المناسبات، يعني حاجة كبيرة. بينما اذا تحبي تكون عندك تغطيه جميلة و يعني خفيفة، اللي يشوفك ما يحسش بلي راكي دايرة fond de teint، بالعكس تباني عادية في وجهك، ما تبانيش بلي راكي دايرة fond de teint. donc البنات جربوه ما راحش تندموا عليه. ايضا بخصوص السعر، le prix تاعو 170 الف حتى 190 الف، des fois تلقايه حتى 200 الف. انا شريته ب 170، هذا هو ال prix تاعو، يعني راح تلقايه في هاد الحدود. مع فصل الصيف اللي بزاف يحبسوا من استعمال fond de teint اللي هو كريم الاساس ويبقاو يستعملوا CC crème، ممكن يزيد ال prix تاعو شوية. alors البنات هذا وصلنا لاخر فيديو. اي تساؤلات كالعادة طرحوهم لي في التعليقات وراح نجاوبكم في اقرب وقت ممكن. البنات ما تتردوش انكم تستعملوا هاد CC crème وتحبسوا ال fond de teint. ننصحكم خاصة في فصل الصيف، حبسوا ال fond de teint، حبسوا ال fond de teint، راكم تهلكوا في البشرة نتاعكم. استعملوا CC crème، راح فيه فوائد، فيه 9 في 1، يعني راكي تفيدي البشرة نتاعك وفي نفس الوقت راكي تغطي العيوب نتاع البشرة نتاعك. حاجة راح حبيت نوه ليها، عامل الحماية نتاع ضد اشعه الشمس يعني ماهوش كافي، يعني مقارنة بالشمس ديالنا راها شوية حارقه، لهذا تقدري ديري. واقي الشمس تاعك عادي جدا، ومن بعد ديري فوقه هذا ال CC crème، هكا راح تضعفي الحماية. Alors هذا هو فيديونا نهار اليوم، نتمنى يكون عجبكم. اذا عجبكم ما تنسوش like وما تنسوش بارطاجوه مع جميع اصدقائكم، وشكرا للمشاهدة والسلام عليكم.